بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمين. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد ولك الشكر حتى ترضى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. اللهم بارك لنا في كل أمورنا لا سيما في أمرنا في اجتماعنا يا رب العالمين بركة تامة كما باركت على عبادك الصالحين. اللهم احفظ خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي محمد بن سلمان بن عبد العزيز ولي الأمر محمد بن سلمان بن عبد العزيز وفقهم لما تحب وترضى يا أرحم الراحمين. اللهم طول أعمارنا صاحب هذا المشروع سيد يوسف علي مع الصحة والعافية قريبا يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا ولوالدي سيد يوسف علي. اللهم اجمع بيننا وبينهم في دار جناتك الأمان مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. അർഹമുറാഹിമായ അല്ലാഹ് ഞങ്ങളെ ഒരുമിച്ച് കൂടി നീ കബൂൽ ചെയ്യണം റഹ്മാനെ. അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങളുടെ സ്ഥാപനങ്ങളൊക്കെയും ഖൈറും ബറക്കത്തും നീ ഏറ്റിത്തരണം റഹ്മാനെ. അല്ലാഹുവേ തുടങ്ങിയതും തുടങ്ങാൻ പോകുന്ന രാജ്യത്തിൻ്റെ എവിടെയൊക്കെയോ ഞങ്ങളുടെ സ്ഥാപനങ്ങൾ നിലകൊള്ളുന്നുണ്ടോ എല്ലാത്തിലും നീ ഖൈറും ബറക്കത്തും അധികരിപ്പിച്ച് തരണം റഹ്മാനെ. ആഫിയത്തുള്ള ദീർഘായുസ്സ് ഞങ്ങൾക്കും ഞങ്ങളുടെ അമ്മയ്ക്കും കുടുംബത്തിനും മക്കൾക്കും എല്ലാവർക്കും നീ നൽകണം റഹ്മാനെ. അല്ലാഹുവേ രാജ്യത്തിലുള്ള സംഘർഷങ്ങളൊക്കെയും നീ നിലനിർത്തി സമാധാനം നിലനിർത്തി തരണം റഹ്മാനെ. യുദ്ധങ്ങളില്ലാതെ സമാധാനം രാജ്യത്ത് നിലനിർത്തി തരണം റഹ്മാനെ.
ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير آمين برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله تعالى وسلم على خير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. First display Shaheen and Moise and his team.